اكسيون. اي سيدي، الساعة شيمتكم يا جماعة الكل، ارسموا صحة البدن ورمضانكم مبروك. الو، ليه؟ لحظة. يا ودي ناحية تليفون. الو، يا اي، اسمع اسمع، دوروا دوروا على القلم، اني مش نبدا شوي اخر. اي هي، وكل ليلة كل ليلة بعد شقال الفطر، كي جيت بعد شقال الفطر. باهي، اي، اسمع، لازم نعلق هكا المخرج باش يقطع شعره. oui، bye bye. ورحمة باباي لا الشخص هذاي عمري ما ريته. بكل محبة وبكل مودة وبكل إخلاص، الشخص هذا أنا ما ريتوش ما ريتوش، ما نعرفوش. يعني والله في الحقيقة والحمد لله عمري ما شفته ولا سمعته. شكون هو هذا؟ الله أعلم. ايه، بحيث شكون هذا؟ فبحيث هذايا انسان جديد برشا. اسمع، فبحيث توكل حبيبة القلب عليسة وتفرجوا في رمضان. اي سيدي، نقول لك حاجه، انا كحمل همامي ضد الشخص هذايا وحتى والله في بالها ومن قبل ما نسمعه. والله قداش مبوجين في مخاخم ما عرفوش الناس الظلمة. هالضاي حمادي الشخصية ومن دراك. اي سيدي، نزيدوا نفكروكم، معكم حمادي شخصيه، تفرجوا عليك ليلة في قناة قلب.